أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. ما شاء الله ما شاء الله. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت أحسنت. قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق. أحسنت وزين. ومن وراء إسحاق يعقوب. ما أعظم شان قراءتك. ما شاء الله ما شاء الله. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
شاء الله ما شاء الله. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. أحسن. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. يا لها من جمال القرآن ما شاء الله ما شاء الله. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. أحسنت وزينت. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك. إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ما أجمل صوت ما شاء الله ما شاء الله. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. أقر الله بك عين والدين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم
مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله في قراءتك وعملك. وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. أجزل الله لك المثوبة. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. أحسنت وزينت. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي. ما أعظم شأن قراءتك، ما شاء الله. أليس منكم رجل رشيد. بارك الله فيك. أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم. أحسنت وزينت. وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. ما شاء الله.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. زادك الله في قراءتك حسنا وجمالا. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
قرأ الشاطبي بها على النفز، وقرأ على بن غلام الفرس، وقرأ على أبي داود سليمان بن نجاح، وقرأ على قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ على أبي الحسن علي الهاشمي، وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني، وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ على حفص، وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى.